شوفوا شوفوا يا frérot، انا نعيط لك من قبيلة. ما شكون انت؟ كي شكون واري ما عقلتنيش؟ شكون واري؟ غادي يسلم عليا. كي راك؟ اي مسغلاضي خدود وكاع. انت شكون؟ كي شكون؟ c'est vrai ما تعقليش، انت كنت صغير، حنا كي طلعنا وكاع هربنا من البلاد. ايوا ça va frérot؟ اي والله شوف جيت جاي نقول j'adore l'odeur تاع البلاد صاحبي، توحشت الريحة لمك، ريحه الزوبيا، ريحه اسمع تاع ماصو تهراس وكاع، هذه ما كايناش لهيه. شو قارو؟ هذا كاع لا جا قارو. عندي l'euro مازال ما صرفتش، كي نصرف صاحبي نشري صاحبي كارتوشو عندي كيما هاك. شوف نروح عند خالتي دروك، بعد الرياح نحكي لك كاع شي كاين ونحلبك الحياة كي راهي دايرة ليه. صاي صاحبي؟ سبحان الله، واحد مريح في امان ربي، سلطت عليك واحد كاع ما تعرفوش. خالتي! لا كي راك؟ خالتي! واو ولد خالتي كي راك داير؟ والله من 8 وانا قرا لك. c'est pas vrai ما راش نخدم اليوم صوتي. ايوا وخرجت نعاونك. دير لا خلي والله خلي بعد. oui les immigrés قلي انت على بالك شحال راه يدير l'euro ولا ما بالك؟ شحال يدير؟ ما تديش عليه، هذا راه غاير منك مالك. ما تهدروش معايا صاي، انا نتوما كاع طفيتكم هنا صاي. ها لا ولد خالتي، ها 10 سنين وانت طمعني باش نطلعوا، هاد الخطرة غادي يديني ال passeport normal. اويو اقول له، يقول لك شي كاين في الساكوشه، قول له مازال راك تسمع له. شو ساكوشة؟ باغي تطلع. شوف يا ساكوشة. باغي تطلع. روح صاحبي روح دوك، خليني ندبر راسي. صافي. انا عارف هادو شي. oui غاديرو مازال راك ما بغيتش ولا كيفاه؟ كي تهضر معايا هكا يا روح مالك روح. اللي بابا هادو، اللي بابا هادو يهضروا معايا هكا. يا ودي روح مالك روح، خليني ندبر راسي. انا عارف هادو بس حومتنا غادي كاع نشملكم هنايا، كل راهم حاضرين كلهم يركبوا من التواقي ياك، كاع ما بغيتوش ياك، يطلع كاع قلتوا بلي ما تصدق له كاع، انا نطغى عليكم كي نولي يا هضره كحل كوتشي ياه، اللي ما بغاش يكحل سمع الطولة اخويا 100 عاود هنايا ياك. عمي فين اورو؟ نعطيك ولد بنت وانت الزهرة. زهرة زهرة تشبه لها. زهرة امك تزوجت؟ واه تزوجت. على بالك بلي امك بغيت نديها وما عطاوهاليش؟ نعطيك l'euro هكذا. على بالك قلت نجي عند خالتي هي الاولى، نقعد كاش نهار ولا شهرين ما نطولش، باش يبقى لي نزيد نزور شوية la famille، راك عارف وتوقيتها شابين. ها مرحبا مرحبا، ما قلتليش تما كيفاه؟ تما حاكمه. انا نقول لك صاحبي تصور دراهم هذا ما كان. انا مالك صحابي كان صورهم انا، يعطوني الصور وغير بالتليفون. يا ودي لا ما فهمتنيش، زعما تحط راسك تدخل دراهم. قلت لك انا حط راسي منوج فهمني، surtout كنت مخدة طرية ياك. تا ولد خالتي تما في normal كاش بيتي. على بالك دخلت لي في صوالحي اللي تقول خوتها كحزي. اي ودي زداج ما نحكيلكش، ويموتوا على هذوك اللي شعرهم حرش كيما انت، يموتوا علينا صاحبي، يبغونا حرشاوه parce que صاي كراو هذيك العين خضراء شعر اصفر وكاع. سقسيني خبرك déjà راه كاين ربعه قراو تماك. نعرف ولد خالتي يسقد. هضرنا بزاف لا شغل وقت الفطور لا ومالو. صاي انا غادي ندبر راسي. هيا صحة. هيا بسم الله. شو كدير؟ اللي حبسني ولا لك العفسة كي دايرة تاع les anciens، هي العفسة كاع تضرب من تحت راك فاهم باش تطلع، راك تشوف العفسة كاع راهي غليت. بن عمي كليتها كاع، خليني نكرم السهل بعدا. بن عمي راك باغي تطلع؟ قول كنت باغي تطلع، خليني شو ندبر راسي. فاهم هاد صوالح شو. حارواتي ها. عباك بركوكس حار شي اللي يقلع في التالي. ال jus تاع الرمان. كوزا لينشو اروح اخويا. خالتي مالك؟ خالتي هضرك normal. كنت حاسس بيها بلي غادي تكمل عليا، انا كنت شامة بلي غادي نموت هنا في البلاد، ربي راه كاتبها لي. وانا كيف دروك انا ما نطلعش ولا كيف؟ صح خلينا كي ساكوشة. قلت علاه تخرف الساكوشه، قلت علاه تخرف صوالح خاطينك، بغيت تطلع؟ يا عم خلينا نموتوا في غرتنا من بعد نحكوا عليها. لا لا déjà. قلينشا راهم شي دوني قلينشا. راهم شي شادون. حوجي انا قلينشا هاو كيفاه فراجي كاع كيما هذا fruité تاع فرنسا. كيفاش جيت عند خالتك خطره قريب تموت؟ بركوكس دار لك هاك حارب الخليع صاي. هيا نوض الصفعات نوضك، نوض شو نوض. وي حومه.